فنان تامر حسني والفنانة شيرين عبد الوهاب أحيوا حفلهم الغنائي الأول ضمن الجولة العالمية الخامسة بدولة السويد. قدم تامر وشيرين عدد من أبرز أغنياتهم الشهيرة، وقدموا سوياً الديو لو كنت نسيت، ده كان وسط حشد كبير جداً من الجماهير. وجه تامر لجمهوره الشكر على حضور الحفل، وكتب عبر صفحته الرسمية على فيسبوك: من كل قلبي مليون شكر لجماهير مالمو الغالية بالسويد، كانت حفلة رائعة، وانتم اللي حليتوا الحفلة بحضوركم وطاقة محبتكم الجميلة والكبيرة. ألف شكر، وغدا موعدنا إن شاء الله في حفل ستوكهولم.